واش عمر شي نهار حسيتي براسك وسط الناس كاملين ولكن قلبك بوحدو؟ مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. حنا كاملين في شي مرحلة من حياتنا كنوقفوا ونسولو راسنا علاش كنحسو براسنا بوحدنا، وعلاش داك الشغف اللي كان فينا ولا غير ذكرى. حنا ماشي بوحدنا في هذا الإحساس، ولكن الفرق هو أننا كنحسو براسنا بوحدنا حتى وحنا وسط الناس. مرات كنكونوا ضاحكين، كنهضروا، كنخرجوا، ولكن من الداخل كاين واحد الفراغ ما كيتعمرش. واش المشكل فينا ولا في هذا العالم اللي تبدل؟ حنا تعودنا ديما نكونوا متصلين بالتليفونات، ال social media، les notifications، ولكن عمرنا ما تعلمنا نكونوا متصلين براسنا. الوحدة ماشي غير غياب الناس، الوحدة هي ملي ما كتلقاش شكون يفهمك بلا ما تشرح، ملي تحس براسك غريب حتى مع أقرب الناس ليلك. وكاين سبب آخر، حنا كنكبروا، كنتبدلوا، ولكن ماشي كاملين. اللي دايرين بينا كيتبدلوا كيف ما حنا تبدلنا. كنوليو نشوفوا الحياة بطريقة مختلفة، كنقلبوا على عمق كتر، على معنى، وما كنلقاوش نفس الاهتمام عند الآخرين، وهنا كتبدا الوحدة. أما الشغف، داك الإحساس اللي كان كيخليك تفيق بنشاط وتحلم وتجرب، ولكن فين مشى؟ الحقيقة ما مشاش، غير تغطى بالخوف، بالضغط، بكلام الناس، وبالتجارب اللي خيبات أملنا. حنا ملي كنطيحو مرة أو جوج حتى لثلاثة، كنبداو نخافو نعاودو نحلمو باش ما نتجرحوش مرة أخرى، وكنقنعو راسنا بواحد الكذبة، وهي أنه ما بقاش عندنا الشغف. ولكن الحقيقة هي حنا غير عيينا نحاولو، عيينا نصبرو، وعيينا نحسو بوحدنا. ولكن واش هادشي من النهاية؟ لا، حيت الشغف ما كيموتش، غير كينعس وكيتسنى غير واحد الحاجة صغيرة باش يفيق. يمكن كلمة، يمكن تجربة، ويمكن حتى هاد الفيديو. والوحدة حتى هي ماشي ديما حاجة خايبة، مرات كتكون رسالة كتقول لنا خصنا نرجعو لراسنا، نسمعو ليها ونفهمو اشني بغينا بصح. حنا ما خصناش نهربو من الوحدة، حيت الهروب ما كيعالجش، غير كيأجل المواجهة. حنا خاصنا نوقفو معاها شوية، نفهموها ونسمعو لذاك الصوت اللي فينا. وما خاصناش نبقاو نقلبو على الشغف بعيد، حيت الشغف ماشي حاجة كنلقاوها، راه حاجة كتكون فينا من الأصل، غير كيتغطى مع الوقت، وكيحتاج غير فرصة صغيرة باش يرجع يتنفس بشوية علينا. ماشي ضروري كلشي يكون دابا ولا يكون بحال الاخرين، بلا ضغط وبلا مقارنة، حيت كل واحد فينا عنده الرحلة ديالو، التوقيت ديالو، والطريق اللي خاصو يمشي فيه. وحنا ماشي خاصنا نكونوا نسخة من حتى شي واحد، حنا خاصنا نكونوا غير راسنا، هادشي كافي. ويمكن داك الإحساس بالوحدة اللي فيك دابا ماشي نهاية، بل بداية حاجة أعمق، أصدق، وأجمل مما كنتي كتصور. وفي الآخر تذكر غير كلمة وحدة، راه ما ضايعش، غير باقي ما لقيتيش الطريق ديالك. وهكذا غادي نكملوا مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية. وما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل تجديد، وديروا لايك للفيديو باش يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس اللي محتاجين يسمعوا هذا الكلام. وخليوا لي تعليق يكون مزيون بحالكم، قولوا لي الرأي ديالكم في هذا الموضوع، من حيث الرأي ديالكم كيعني ليا بزاف، وكنقرا جميع التعاليق ديالكم بكل حب. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الحد ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا تهلاو لي فراسكم، بسلامة عليكم. وفي رعاية الله تعالى وحفظه.